يا رب ما شافوني، يا رب ما شافوني. بس كده انا عايز اشيل قبل ما حد يشوفني. انا هشيله هنا. ايه ده؟ ولا انت بتخبي ايه هناك؟ وساب الحاجه دي وكده ليه كده؟ ايه ده؟ العيال اللي بتجري ورا هناك دي وعايزين منه ايه؟ شكله كده الواد ده مخبي بصوره كبيره قوي. ايوه عدوا. انا لازم بقى اشوف الواد ده مخبي هناك ايه. ايه ده؟ ده سلاح، وسلاح كمان معمول من الخرز. استنى بقى كده لما اجربه واشوف السلاح ده بيعمل ايه. ايه ده؟ هو السلاح ده هو اللي عمل الشرخ في الحيطه ده؟ ده شكله سلاح قوي جدا، ده شكله كده سلاح خارق. بصوا بقى يا رجاله، معروف من زمان قوي ان الشارع ده ملوش غير رئيس عصابه واحد بس اللي هو انا طبعا. اشمعنى يا حبيبي انت اللي هتبقى رئيس الشارع ده على طول؟ والله بقى كده. طب حلو، صلي على النبي. احنا هنعمل انا وانتوا حرب مسدسات، واللي هيكسب هو هيكون رئيس العصابه في الشارع ده. موافقين؟ موافقين. ماشي يا حبيبي، كده انا اللي هكسب. اشمعنى انت يعني يا حبيبي؟ انا اللي هكسب ورئيس عصابه الشارع ده. ماشي يا حبيبي انت وهو. احنا دلوقتي هنعمل حرب مسدسات، واللي هيكسب هيبقى هو رئيس عصابه الشارع ده. موافقين؟ يلا بينا. يلا بينا. بس كده، الشارع ده ملوش غير رئيس عصابه واحد بس اللي هو انا. انا ابقى رئيس الشارع ده غصب عن اي حد. لا يا حبيبي، كل ده كلام على الفاضي. ماشي بقى كده. والله لا اوريك، انا مش شايف اي حاجه. انا مش عارف بس حاج جعفر ما بيردش عليا ليه؟ ما تحاسب يا حيوان منك انت وهو. ما تعدي بقى يا عم الحاج انت وخلصنا، احسن دي واحده ثانيه. ايه خلصنا دي انا يا حيوان؟ ما تخلي اسلوبك احسن من كده يعني انت وهو. ايه ده انا مش محترم ولا ادب. طب والله لا اوريك. لا يا حرش، والله مش قصدي والله. انتوا بتاخدوني على اخوانا. طب والله ما نسيبك. يا حبيبي الحرب خلعه، وانا ابقى رئيس الشارع ده. ماشي انا هكلم بودة دلوقتي وهخليها جالكم. الو، انت فين يا حيوان؟ ايه ده؟ موبايل بيرن؟ ايه ده؟ ده بابا. الو، ايه يا بابا مالك في ايه؟ مالي يا حبيبي؟ عايز اقول لك اللي انا معدي من الشارع، الواد اللي اسمه الحرش والعصابه بتاعت كل سنه اللي بيجمعهم دول خلاني معدي من الشارع يا مده، وضربوا عليا بمسدسات الخرز اللي معاهم. انا ماليش دعوه، انا عايز حقي دلوقتي. ايه بتقول ايه؟ ماشي يا بابا، اقفل انت بقى وانا هاجي اتصرف معاهم دلوقتي. بسرعه يا حيوان. ماشي يا بابا، ماشي، اقفل انت بقى وانا داخل عليك دلوقتي اهو. سلام. ماشي، انا بقى جبت لكم اللي هيربيكم يا كلاب. ما العصابه تخلى ابويا معدي ويضربوا عليه. ماشي، انت وهو يالا، مش قلت لكم محدش فيكم يعدي من الشارع ده وانا موجود؟ وبعدين بتضربوا على ابويا؟ ده انا مش هسيبكم النهارده. حلو قوي ده كده، الحرب حلوت قوي. مش عليا انا بقى الكلام ده يا حبيبي. خد. ايه ده؟ هو جابها ازاي كده وانا مستخبي؟ ده خضروات يا حبيبي انت وهو، وانت كمان يالا خد. اوه ايوه بقى، هي جت عليك انت كمان. خد. هو ازاي بيجيب لي بالمسدس اللي معاه ده؟ هو بيعرف مكاننا ازاي؟ يا حبيبي انت وهو، انا معايا بندقيه خارقه. ايوه يلا يا مده جدع، اضرب على عينه ومسات الواد الحرش ده. ايوه ما تسيبوش، اضرب. الله عليك يا مده. ماشي يا بود، انا مش هسيبك تروح مني، انا هوريك والله. طيب ماشي يا حرش، تعالى بقى. عيني.
مش عليا انا يا حبيبي، انت هو الشغل الخداع بتاع الشارع ده. يلا بقى قولوا لي مين هنا رئيس الشارع ده؟ انت يا بود رئيس الشارع ده. انا مش سامع، انا عايز اسمع، سمعوني كده الكلام ده تاني. انت يا بود رئيس الشارع. جدع انا يا بودة جدع، هو ده بقى ابن حبيبي اللي انا مربيه. اهو بقى يا بابا، انا جبت لك حقك من العيال دي كلها. ايوه الله ينور عليك يا حبيب بابا، الله ينور عليك. بقول لك ايه بقى يا بابا، يلا بينا بسرعه نمشي من هنا، يلا بينا. ماشي يا حبيبي يلا بينا. عيني. ماشي يا ود، انا هوريك. يلا انت وهو، انا محدش يعرف يعمل معايا حاجه اصلا، انا معايا السلاح الخارق. يا رجاله شكله بود معاه بندقية خارقة. انا بقى عندي الحل، تعالوا ورايا. ماشي يلا بينا. يلا بينا. الو. ايوه يا روحي، وحشيني جدا. لا لا لا، مراتي دي انا هطلعها واتجوزك انت. اي والله العظيم، اسمع مني. لا ده انت حبيبه قلبي، لا ده انت روحي. بس كده، ابو الحرش قاعد هناك اهو، انا بقى هضربه زي ما ضرب ابويا ووقعه. انا مش هسيبك يا ابو الحرش. يا روحي لا خد يا ابن الكلب. يا بنت اللعيبه، ده دلوقتي خارقه بجد، ده انت جبتني على بعد 100 متر. مين الحيوان اللي ضربني الضربه دي؟ كنت على الله، العروسه قفلت يا ولاد الكلب. ايه ده؟ هو انت اللي عملت كده؟ بصراحه كده يا ابو الحرش، ايوه انا اللي عملت كده. طب والله العظيم هسيبك. الحمد لله هربت من ابو الحرش. يا بودة يا بودة ايه يالا، في ايه مالك؟ يا بودة تعالى لك حبسة. تعالى فين؟ ده لو الكلام اللي انت قلته طلع صح، انا مش هسيبهم واخرب الدنيا معاهم. لو ما كنتش متأكد ما كنتش قلت لك الكلام ده. يبقى هما كده بقى يتشهدوا على نفسهم. بقول لك ايه، يلا بينا يلا بينا. بصوا يا رجاله، احنا لازم ناخد حقنا من بودة. وكمان بقى ناخد منه البندقية الخارقة اللي معاه. يلا بينا جاهزين؟ يلا بينا. هو ده انا سمعته ده صح؟ انا لازم بسرعه اقول للبودة قبل ما يخلصوا عليه. يلا بودة بقى رد بسرعه رد. انا بقى مستني اي حد فيهم بقى يجي هنا، عشان هم اللي اختاروا الحرب من الاول مش انا. ايه ده؟ الموبايل بتاعي بيرن. اما اشوف بقى مين ده كمان اللي بيرن دلوقتي. ايه ده؟ اخويا عبده؟ يا عم انت مش وقتك بقى دلوقتي، انت عايز إيه مني؟ ايه ده؟ هو بيكنسل ليه دلوقتي؟ مش هسيبك برضه يا بودة، انا هرن عليك تاني دلوقتي. لازم بسرعه اعرفه اللي هم ايه جايين له. ماشي، بس انا بقى مش هسيبهم لما يجوا، انا هوريهم. ايه ده؟ موبايل برضه بيرن تاني؟ عبد اخويا بقول لك ايه، انا زهقت منك، انا هقفل بقى الموبايل خالص. بس كده. الله يخرب بيتك يا بودة، ما ترد بقى. انا كده لازم الحقه، احسن لو ما لحقتوش هم كده هيموتوه. ماشي. يعني ايه؟ يعني لحد دلوقتي مفيش اي حد ظهر فيكم في المكان هنا؟ بس هتروحوا مني فين؟ كده هجيبكم. يلا تعالوا خش انت هنا، خش انت اقف هنا، وانت تعالى معايا. بقول لك ايه، انت خليك بقى هنا، سحب انت هنا وانا اشوفك انت هنا. يا بودة يا بودة. بص يا حرش، يلا بسرعة اضرب. يا بودة. انا ده حرام موت اخويا. طب والله العظيم ما هرحمكم وما هسيبكم كلكم، انا بوريكم. يلا يا حبيبي انا والشفا، تعال انت كمان. يلا بودة، انا مش عارف الولا بودة انا سابني وراح فين، انا كنت بلعب جنبيه في التليفون. يلا بودة. ايه ده؟ بابا انت اللي جابك هنا دلوقتي، انا مش لسه سايبك هناك. امشي يا بابا بسرعه، امشي ما تجيش هنا، امشي. يلا يا حرش اضرب بسرعة وبالخوف كده. يلا بودة، يلا انت فين؟ يلا.
انا كنت عارف من الاول ان نهايتها هتبقى على ايد مده قدامي. مع السلامه يا حبيبي. يا نهار ابيض، ايه اللي جابك هنا دلوقتي؟ اديك مت انت كمان. طب والله ما هسيبكم، انا هوريكم. انت بقى رئيس العصابه، انا بقى مش هرحمك وتشاهد على نفسك. انا هوريك.